الخير عليكم. راني عاود وليت، رانا في الليل على بالك، enfin رانا tard في الصباح. على اليوم كان العيد، انا راني حاس روحي bon رانا في الليل، enfin رانا في راهي 3 heures، فايتة 3 heures du matin. اليوم حسيت روحي شغل مازال رانا في رمضان، على بالش نتوما حسيتوها، وهي normalement هكذا. بالك ça prend du temps باش t'adaptes le rythme تاع الفطر، ça prend au moins une semaine ولا quelques jours نقولو. bon راني مقصر، donc بانت لي ندير فيديو. بغيت نحكي لكم des anecdotes هكا، des histoires تاع بكري تاع الصغر. بغيت نحكي لكم على واحد ال phénomène احنا عندنا. تلقى زعما واحد تلقاه يدير كلش. نحكي لكم في وهران par exemple، انا كنت في وهران، عشت تما وكلش هذيك l'époque. في وهران par exemple تلقى بزاف بزاف سموم هواري par exemple. باك هواري، تلقى هواري taxieur، هواري كوافور، هواري cycliste، هواري soudeur، تلقى même هواري l'avocat، هواري l'architecte. زعما le nom هواري زعما شغل généralement زعما هواري يقول لك ايوا généralement هادو. انا هكا بال expérience تاعي عرفت ناس سموهم هواري تلقاه يدير كلش. كان عندي واحد كنت نعرفه كان سموه هواري، هو كان coiffeur و photographe و peintre، يدير كلش. يسوق كاميو، كان غير صغير راك فاهم، jeune هكذا. عرف يبني زعما، يعرف يبني حيط وكل شيء، يعرف يدير كلش هكا. هو حاجة، هو قاع حاجة ما يعرفهاش زعما يديرها، رايح هكذا. وكان عندي صاحبي واحد اخر تاني كيما هكذا، هو كان زعما فوتوغراف بصح كوافير تاني. ايوا علاش؟ parce que coiffeur، parce que عندها مقص، عندها matériel وكلشي. ايوا photographe parce que عنده matériel، عنده زعما matériel تاع الفوتوغرافي وكلشي. هذيك l'époque نحكي لكم، بالكم حنايا هذيك واحد الوقت. دروك je crois enfin نتمنى تكون زعما تبدلوا هاد الامور هادي، normalement تكون تبدلت. حنا واحد l'époque تلقاه c'est normal زعما خرجنا من الاستعمار وكل شيء، زعما كان شوية ترقع. واحد عنده matériel، عنده دراهم، زعما عنده les caméras كل شيء، يحل الحانوت يولي فوتوغراف. زعما ما دار لا formation تاع فوتوغرافي لا باك بلدان زعما المتحضره، زعما فوتوغراف زعما يروح يقرا على فوتوغرافي كلشي باش يولي فوتوغراف، ماشي غير عندك كاميرا تولي فوتوغراف. حنا عندنا هذه الظاهرة هذه، عنده زعما matériel تاع موسيقى يولي groupe، يولي زعما ingénieur de son parce que عنده table de mixage. jamais راح دار formation تاع sound engineering ولا jamais قرا زعما نقولو ال son، زعما قرا كيفاش كلشي. بزاف كاين، ماشي نقول كاع، بصح كاين بزاف غير هكذا يولي ingénieur de son هكا parce que عنده كيما نقولو عنده دراهم، يحل بلاصة، يدير كراج هكا منا تحت، يدير ستوديو، يجيب ال matériel وراك تعرفو، ايوا يجيب quelques musiciens هكا يولي يخلصهم وهو يولي زعما هو ingénieur de son. كاينه هاد الظاهرة بزاف، c'est-à-dire تولي كوافير غير parce que عندك ال matériel. ايا c'est-à-dire هو بعد مع الوقت مع ال répétition كلشي يولي كوافير، زعما t'as pas besoin باش تديه يدير formation. c'est-à-dire الناس كانوا هكا، هاد الناس هادو كانوا كيما هكذا دايرين، تلقاه يعرف يسوق تحير، تعلم تسوق ما درت لا cours de conduite لا والو. في البلاد كاينه هادي، تعلم يسوق غير هكذا. تلقاه jeune يعرف يسوق، قبل يفوت permis يعرف يسوق. كاين ناس دايرين كيما هكذا، زعما في صغرهم يتعلموا بزاف صوالح. ايوا سيدي، الضو راه عندي problème تاع الضو، مانيش نبان، des fois لازم نبعد الكاميرا شوية. ايه، c'est vrai، هكذا c'est mieux. ايا هواري هذا كان يدير كلش، judoka، karateman. راك فاهم، طايطوشي وكل شيء. كي تخلط يهرب غاية، des fois كي يعرف بلي زعما تخلطت يجري غاية، يلعب غاية ballon avant-centre، des fois يلعب la défense مين يكون عيان. يعرف يدير كلشي. même كي تعرضه زعما يشوفكم باغي تلعبوا ماتش، يقول لكم لعب اليوم، باغي نلعب، خلونا نلعب، خصنا joueur عادي. هو ري تمشي تاع بولا كلشي، يقول لك non نلعب. هو sportif، تريني غاية كلشي، يدير footing وكاع footing. كان يدوش بالماء بارد في المشتا هكذا، تريني، يروح يدير footing، يروح يجري نقولو من ال centre-ville حتى نقولو حتى المرسى. كان يدير footing، يروح ويجي، يتريني زعما هكا، رايح شغل رايح نينجا الهواري. استغل يجي من بعد يدوش هكا torse nu هكا، يقيس الماء في الحومة هكذا، تشوف هكا هواري، راك فهمت، قادروه كلشي. هيا من بعد في الليل في الحومة هكا مريحين في القواطع تاع الزيت هذوك تاع بكري، هذوك السوجوديا ولا كيسموها الصافية ولا مش عارف كيف نعيطولهم، سوجوديا شكرا، هذوك بوادة تاع الزيت تاع 5 litres. حنا في البلاد عباك يرموهم هكا في الطريق، تلقى بيدو تاع الزيت هكا مرمي، من بعد يولوا بنوكا، يخلوهم هكذا في الحومة، الناس تقعد فوقهم. مكاش كيما حومة زعما، مكاش عندك زعما petit jardin، les bancs، الناس وين تريح. واحد مريح فوق بيدو تاع الزيت، واحد مريح فوق حجرة، واحد واقف مريح، واحد مريح فوق طونوبيل. ايا في الليل الهواري في الحومة مريحين فوق بادة تاع الزيت، داخلينها زطلة، يتريني قاع النهار، يشرب الماء. خاطر لقيته ياكل الساندويتش تاع السلق، عطاش ضحكت، قال لي السلق مليح فيه الحديد، قلت له راك تبان كي Popeye. هو déjà داير كي Popeye، جاي mignon، بصح عنده les muscles تحير زعما. ما يطيحش، même كي يطيح ينوض تمتم. هواري هيا هو ناس ملاح هو، بصح كان منيرفي، كي يتنرفا يوليك شغل عنيف، شايط الموليزي. ايوا كان كي يتنرفا، كنت معاه انا هكذا في الحومه هكا، حضرت هكا زعما نشعوه ولا كان منرفي على واحد ولا كيحوس على واحد. هو رجله عنده خانة وكل، هو فاميليا، ولد فاميليا، هما ناس ملاح، la famille تاعهم زعما bonne famille، راك فاهم، respect فاميليا respectable. هو هذا ولدهم كان هكذا، يديروا كلشي هما. كاين des fois كي يتنرفا هكذا، كي يتنرفا يكون منرفي، يولي حاشاكم يولي يحك في قلاويه. انا une fois، deux fois زعما مبغيتش ندير له la remarque parce que كان منرفي. انا كنت باش زعما نكالميه، نقول له ورينا على الشيطان، خليك منهم، كان والو، وعلى بالك شكون وعلى بالك مين، من normal، بشويه بشويه تعرف شكون. من des fois يجي هكا يشعوه الغاشي. ايوا خطرا قلت له علاش راك تحك هكا؟ من رب العالمين راكم nerveux، طوايش في الحومه، طوايش، ناس تشوف وكلشي. هو يولي يحك هكا. ايا خطرا قال لي parce que قال لي كي نحك، حاشاك، كي نحك كي نتنرفا تحكمني حكه. قال لي كي نحك نتكالما. قال لي زعما باش ن éviter ندير dégâts ولا يدوني الحبس، وعلى بالك انا نخدم على الدار. هو كان de bonne famille، كان من صغره يخدم وكلش، se débrouille، يخدم زعما على الدار و la famille شيبانية. كانوا هما خوت، plusieurs frères، فاميليا هكذا. هما من صغرهم يخدموا، بداو يخدموا هكا، فاهم. يقول لي كنت نحك قلاويه باش نتكالما. طبيب راك فاهم، لقى l'équation. ما كانش متزوج هذيك l'époque، كان عندها problème تاع niche bien sûr. وكاين الاخر هو الفوتوغراف تاني، c'est les mêmes caractères. اي خطرا bon واحد فيهم يسكن قريب في حومتي، زعما قدامنا نقولوا، والاخر يسكن شوية بعيد، بصح انا كنت نعرفهم في زوج. اي خطرا تلاقاو، الاخر ولا يجي يريح في قريب زعما لحومتنا، ولاو صحاب. اي دارو projet، كراو واحد الحانوت. ايا قال له نخدمو ensemble، قال له نديرو كوافير و en même temps نديرو، قسموه هكا حانوت، قسموه الفوق وتحت كاين une cave هكا، حانوت مليح في الحومه. دخلوا شركة، وانا كانوا في جوج صحابي، كنت معاهم في هذيك المعمعة، كنت نروح نقصر معاهم هكذا. انا ما دخلتش معاهم في l'affaire parce que هما كبار عليا شويه، كانوا كبار عليا ب quelques années، وانا كنت صغير هكا، نريح معاهم هكا، نقصر معاهم. زعما نعقل هذيك l'affaire كي كراو هذاك الحانوت، وانا كنت نروح نقصر، كنا نقصرو في هذاك الحانوت، نريحو تما. كانت ال cave، من بعد ال cave دارو شغل petite قهوه، والناس ولات تجي تلعب دومينو، كارطا. غادي نحكي لكم اش كاين les détails. هيا دخلوا في affaire. هيا l'idée c'était quoi؟ زعما coiffeur و même temps photographe، زعما تحفف ومن بعد يضربوا لك تصويره. هيا خدموا، هو مقودين في زوج، normal. زعما تقول خصني كاميو تاع سردين ولا اي حاجه، ولا نقولوا حنايا لوري تاع، ولا نقولوا حنايا fourgonnette تاع تفاح، ولا يجيبها لك، تحير. رايحين زعما يدير كلش. هادو في زوج تلاقاو وفي زوج سموم هواري. ايوا حلو coiffeur و photographe، ومن بعد بشوية بشوية تحتها هكذا خدموا هذيك ال cave هذيك، داروها شغل petite قهوه. اي ولاو يديروا كلش، ولاو يبيعوا القهوه، فوتوغرافي، كلش تخلطت. من بعد بالك بحال هيك الناس ولات تروح تما، ولات شغل زاويه. من بعد الناس ولات تجيب تبيع القش تما وهم يبيعوا، تخلطت حتى بلعوا لهم الحانوت هذاك. بعد قال لك تخلطت، الناس ولا يقول لك مولاوش يعرفوا شكون هو الفوتوغراف وشكون هو الكوافير. من بعد كي تخلطت ولات في l'huissier. هذيك l'époque على بالك كانت غير تلقى حانوت هكا مبلع، افرع ودخل وبدا تبيع حتى يفيقوا بك. زعما بعد كي بداو الناس كان parce que هذا يعني نحكي لكم هادي ça fait longtemps، كانت شوية زعما الادارة كانت شوية derrière شوية، parce que كانوا لاهين في صوالح اخرين plus importants. لا شكون ما يعقلش زعما les anciens، surtout les anciens، شكون ما يعقلش واحد الوقت كانوا الديار هكا فارغين، تصدم هكا تدخل تفرع تسكن. انا j'ai vécu هذيك l'époque، كنت صغير بزاف بصح نعقل. حنا رحلنا à Oran، رحلنا plusieurs fois، كانوا الديار فارغين، ترحل تروح تفتح الباب تفرع وتسكن normal. من بعد الدار تولي دارك. هذاك الوقت كانوا الديار فارغين، c'est-à-dire الادارة ما كانش عندها الوقت باش تسجل الناس وكل شيء، كانوا لاهين في صوالح اخرين. Après l'indépendance كل شيء، هذوك les années après، نقولوا زعما انا زدت après l'indépendance، بصح زعما c'était نقولوا زعما ال10 سنين الاولى، ولا نقولوا 15 ولا 20 ans، même 20 ans الاولى، تاخذ وقت باش تنظم كلشي. من بعد ولاو يديروا هذاك، جات هذيك l'époque تاع سجلوا كاع الناس، le recensement كانوا يعيطوا له، كانوا يجوا داروا ولا يروحوا طبطبوا كاع في الديار باش يحسبوا شحال كاين ناس، شحال كاين غاشي. زعما وصلنا لواحد الوقت ما كانش déjà على بالنا شحال كنا احنا من واحد. Ça prend du temps باش تبني دولة حديثة جديدة، زعما jeune، سهلة. المهم سيدي، بصح الناس كيما هادو الهواري وكلشي، قلت لكم مع la fin تخلطت، ولات ما عرفوش شكون ال soudeur، parce que هما بناو لتحت هذيك، هدموا حيط، ما كان لا autorisation لا والو. تحت كانوا قادرين يطيحوا هذوك، الحوش قديم، كانوا قادرين يهدموا كاع الحوش. هما يديروا كلش، قلت لك maçon يدير كلش. ايوا ويجيبوا ولاد الحومه هذوك يعاونوا، كاين يجي يخدم معاك. حنا كاينه في البلاد، صاحبك حل حانوت هكذا، اي تولي تخدم معاه هكا، تبني معاه الحانوت غير هكا، ما يخلصك ما والو، غير باش تولوا تقصروا تما معاه، parce que ما كاين يعني كاش وين تروح، راك فاهم. Surtout كي تكون القهوة والسكر ميلفاي وكل شيء، زعما كاع اللي خصك تما كاين. علاش حنا نبغو نجمعو البلايص، نبغو القهاوي وكل شيء. قلت لك على كل حال هادو زوج الهواورة ان شاء الله يكونوا bien. وقلت لكم باش تبني بلاد ما سهلة، وناس كيما هكذا تحتاجهم بلاد. على بالك واحد polyvalent يدير كلشي، ما يخدم تفتف كيما نقولوا، débrouille، ما ماهوش طبيب يولي طبيب، يتعلم شغل، يخرب ينقرش، ماشي complexé مبلوكي، ما يحاولش يتعلم والو. يعني عجبوني هاد الناس polyvalents، يبغي يدير كلشي bien sûr. يحتاجهم الناس كيما هكذا polyvalent، اي حاجة تقول له زعما ça va يقدر يديرها. كاين اللي ما يعرف يدير والو، يعرف يدير غير حاجه، كاين اللي ما يعرف يدير والو. Plus تعرف دير، plus تكون polyvalent، c'est mieux. على بالك هاد les caractères هادو انايا c'est-à-dire يضحكوني، parce que يضحكوا هاد les caractères، ولاو زعما دخلوا في business. بعد ما عرفها ولا طلقني مانيش قدك كلها. واحد عبك واحد كان يلبس، يبغي يلبس bleu Marseille، يضرب bleu Marseille ensemble زعما، ويلبس هادوك تريكويات marins à l'époque، يضرب بيريبا كلشي. والاخر كان يبغي يلبس ensemble jean، كان يبغي جين، جاكيطه جين، سروال jean، l'époque هذيك سبردينه هكذا à l'époque ناستاس ولا كانوا كيما هكذا هما. ايوا يتشابهوا، جايين يتشابهوا زعما في la taille يتشابهوا، بصح في الوجوه ما يتشابهوش. واحد عنده وجه مدور، واحد عنده وجه شوية طويل، واحد جاي هكا غير يضحك، والاخر جايك شغل جاي مخلوع هكا، زعما شغل كانت صرات نشعة، جاي منشوع، هو déjà يمشي منشوع، والاخر يمشي شغل منشوع بصح عيان، راك فاهم، زعما calme. الرايب، راك فاهم. كان واحد فيهم يبغي الرايب، واحد يبغي الروج. تهلاو في رواحكم.